السلام عليكم الاخوان الكرام، كنتمنى تكونوا بصحة جيدة. مرحبا بكم في قناة سلالة الدمان الاصيليه. بالنسبة للاخوان لهذا الفيديو كاينه 28 خروفه، يعني شي حاجة مليحة، يعني راس السوق خروفات ملكيات سوبر الله يبارك، يعني باين فيهم الضرار وكلهم سنان الحليب، يعني شي حاجة ملكية اللهم بارك، واصيليات كلهم دمانيات اصيليات يعني ديال لانوك. اللي بغاو هما الاخوان النمرة في الفيديو، ومرحبا. الله يسر الجميع والله يبارك، الله يسخر الجميع.